الشبيبة والرياضه، عدنا لكم في فيديو جديد في نفس النهار، بنفس اللبسه، في نفس الحطه، ولكن في game جديده. اليوم غادي نبداو ماينكرافت اللي هي من اعز ال games عندي، حيت كنعرف اللعبة مزيان واللعيبات. اليوم غتكون الحلقة الاولانيه، ندخلوا نستكشفوا فيها العالم ديالنا، اللعيبات هاكا عليه. غنلعبوا single player، ما غنلعبوا مع حد. غادي نلعبوا نديرو فيها حليقات، نديرو فيها شي 10 الحليقات بحال هكا، كنحاولوا نحدوها، فهمتيني؟ وفي الاخر نوصلوا للتنين ونمشيو كلشي survival، زعما ماشي creative ولا شي حاجه. هذا ما كان. ما تنساش معاك عاوتاني ديك like، ديك subscribe، ونبداو بداية اللعب. نحطونا في هذا ال world هذا، الصراحة كيبان زوين بالرجولة. كتبان لي هنايا ديك القرية، ها هي قرية حدانا، donc هادي من احسن الحوايج شنو تكون حدا قرية وانت يلاه هابط. ما عندنا حتى شي حاجة، غنحاولوا نجمعوا العود، نحاولوا نجمعوا كاع الموارد زربة خفن زربن باش نقدروا اننا نبنيو ولا I guess ما غنقدرش، ماشي ما غاديش نقدر نبني، غنمشي للقريه نشوفها كي دايره، فهمتيني؟ غنقادو دابا داك ال pickaxe لاكس اللعيبات، داكشي اللي غادي خصنا، وغنمشيو للقريه نشوفو القريه، فهمتيني؟ نهزو منها الموارد اللعيبات ونشوفوها واش شي قرية اللي نقدروا نحميوها مثلا. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. الا كانت شي قرية اللي نقدروا ندوروا بها سور مثلا باش نحميوها من ال zombies واللعيبات، راه غادي نديروها وغنبنيو شي دار زوينة تما نيت حدا القرية ونعيشو في ديك القرية من نيت concept اللعيبات، نبقاو نديرو التبادلات مع دوك les villageois واللعيبات، غتكون plan زوين بالرجوله. الا ما كانش، حيت اصلا les villageois غيعاونونا، انا كنعرف نرفس les villageois مزيان، حيت les villageois راه اسهل حاجة تقدر ترفس بها الموارد في اسهل حاجة تقدر ترفس بها الموارد في ماينكرافت. المهم هذا ما كان. قادو دابا الموارد ديالنا، حنا جمعنا 14 ديال خاطي مع وليفت فالو وال games الاخرين شيفت تكسيري فيها. وشحال هادي ما لعبت ماينكرافت، نحس براسي بحال متحجر. هنا كاين اصاحبي، راه هو ال iron. غادي نديرو واحد اللعيبة هنا زوين، نمشيو ليه من هنا. هنا هو هذا، حيت خاصك تعيش الكلاخ مرة مرة، فهمتي؟ ماشي الكلاخ ما تقدرش توصل للذكاء. حنا ما عندناش هذا الشيء، كاع قلتها لك، يلاه قلتها لك، الا ما عشتيش الكلاخ ما تقدرش تعيش. علاش جينا لهنا؟ باش نحطو crafting table. اش درت؟ Okay، شو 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 عالم زوين هاد اللعيبات، ما اكتشفتها في غلط. تقدر تشوف داكشي 3D. Okay ما عليناش اسيدي. عندنا دابا ولفت عاوتاني arc V بلاصة E. واه شي واحد العذاب بين واحد ثلاث الحلقات اش فيهم العذاب والعطال. قدينا كلشي بحال هكا تكلخنا، ولكن ما عندك ما دير. crafting table عطينا العصيات، صافي حاليا صافي. عطينا سيدي هاك، ارا ليا pickaxe، هي اول حاجة غنحتاج. كنجيبو الحجر وال iron، نشوفو ديك الساعة ما احسن، فهمت؟ ثلاثة من هنايا نبدا بها بلا ال pickaxe ديال الحجر. للاسف ما نقدروش نهرسو ال iron، غنصدقو ضايعين فيه، لذلك قاديناها صافي. تبارك الله كاين واحد الستيته باش نقدروا نقادو ديك ال axe باش نعودو نفايتيو. اش ندير بحال هكا؟ والله انا زعما راه ما خايبش، انا صاحبي راه ما خايبش. علاش اصاحبي كيبقى يطرى ليا بحال هكا؟ علاش ربي هادي؟ شوف والله الا اساطير هما اللي تعرفوا هاد الكلمة هادي، اساطير. يعني بلا ما طحت لتحت، حلف بالله ما نطلعش ليها اخويا. صافي نمشي نجيب الماء، نمشي نجيب الماء. كاين شي ما قريب؟ لا كاين الماء قريب نمشي نجيبو، ما كاينش خنديهم ما تما نمشيو للقرية. ويلي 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 كاف هذا اخويا، حدانا كاف كبير، حدانا قرية. لا اخويا لا، انعم علينا الله، انعم علينا الله. والبلاصة ماشي دوك البلاصات المحج، دوك البلاصات تيكون فيهم دوك ما هذا سميتو دوك، والله اخويا تتنساو عليا دوك البلايص تيكون فيهم السلايم ودوك اللعيبات مستنقعات، ماشي دوك المستنقعات. وكاينين شي بلايص اللون الشوفه فيهم ما كتكونش مزيان، واخا انا داير ال shader داكشي اللي تبان لكم 3D واللعيبات، ولكن. عاش ها هو والله الا كاين كيف تحت القريه، بالله شي نضربو نتشيكيو القريه، نشوفو ما ربما نلقاو ما تكونش بعداير 200 كاع les villageois. واحد كاينين شي وحدين تمشي تلقى فيها، تلقى كلها 200 les villageois، ما تلقى فيها حتى شي villager، ما كتلقى فيها حتى شي راجل حديدي، فهمتي؟ وانا محتاج les villageois، لقيتي واحد لا جوج نسد عليهم وغنوفر لهم واحد الحماية تامة باش نرفس بهم مزيان ونطوروا القريه، وغادي نكبروها وغنزيدو les villageois وغنوالدوهم باش يتكاثروا، وغتولي عندنا واحد المدينه. دري هادوك جاي الثلج هنا، respawn point، صافي باش ما نبقاوش نتحنسرو. ها انت الى الان راه ما كاين حد، ها انتم تتشوفوا بعينيكم، الى الان ما كاين حد. مت شتي الزهر اللي عطاني الله. Les glaçons يا خويا، les glaçons. ما كيهمناش هادشي هذا، يا ربي نلقى villager واحد ولا جوج، يا رب يا ربي هذا حلمي هذا كبير اصاحبي القرية، يعني كاش ما يكونش فيها صاحبي. شوف déjà باقي لتحت، شوف راه هو واحد كاين، صافي صافي صافي، ان شاء الله ان شاء الله اذا كاين الخير. هادشي كترجع هاد القرية، اقسم بالله ترجعها هربانة، وباقي غادي نزيد نبعدها نهبطها لداك لتحت داك السهل. ها انتم تشوفوا باقي كيفاش هنا ما كاين والو، هنايا قال حتى شي حاجة. زيد اسيدي زيد اسيدي، عطينا نقدو بحال شي دريجات. هادشي باقي غادي نقدو مزيان، هادشي هذا باقي تشوفوه بالحلقات الاخرين مزيان. دابا عطينا غير ها واحد، زيد ها انت زيد، كاين راجل الحديد مزيانه ليا، ها villager اخر. لا شوف والله الا الامور لا تحت السيطرة، نقدو تبغي الشمع، خصنا نمشيو نهبطو شي كاف باش نجيبو داك ال coal اللي هو الفحم باش نقادو، ما عرفتش ال coal بعدا هو الفحم اللي طلقت عليكم. المهم باش نقادو الشمع باش نتفاداو داك انهم يبقاو تريسبونو لنا الوحوش هنايا ويقتلو لينا، حيت هادو كافيين انا جوج كافيين باش نفارمي هذاك، مع انه هذاك لابس الخضر هذاك ما كيتزاوج ما كيولد ما كيخدم ما كيدير حتى شي حاجة. اي جيس هما جوج صافي صافي، كاين جوج عدو، ها واحد جاي من الفوق. لا لا كاين الخير، لا كاين الخير، كاين الخير ان شاء الله. لذلك نمشيو نجيبو اللعيبة اللي قلت لكم دابا، نمشيو نقلبو على ال coal. بلاش بلاش بلاش، خصنا نستقرو في شي بلاصة باش نزعجوهم في باش نشد لشي واحد الدار ولا شي حاجة. ولكن كاينين الديور، عطا الله الديور، عطا الله الديور. نتوما حاولوا تراعيو لينا شوية خوتي القرويين، راعيو لينا واحد شوية. هادي عطينا هذا دركنا شي واحد صافي، نقدو فران. الفران هذا نحطو ليه la mère ديالو فين؟ نحطوه هنا فوق هذا، نحطو فيه هادو يطيبو. نمشيو اخويا دابا نمشيو نجيبو ال coal، ولا نمشيو نقدرو نقادو داك ال coal غير بالخشب بلا ما نتعذبو، نهبطو نصدقو محنسرين عاوتاني في شي كاف الرجل. هادشي بان لي، ولكن بلاتي نمشيو نغامرو. الا كانت شي حاجة في دخلت الكاف، راه مع ال coal اصلا تيكون هي في دخلت الكاف، راه مزيانه لشي على غروب. دابا الدراري على منظر، بداو ندويو بزاف الدراري على منظر كيداير. اخا جات تشرب شي قهوان واش برطال عندي قناطار. ها هو ال coal، ها كاين هنا ولا كاين شي تاع الله المصيبة كحلالية. نمشيو نعسو، نمشيو نعسو الدراري. الطرادي وحيدة، هاد الطرادي، هاد الطرادي اي كاسكو ما غادي يكون فيها شي والو، نقدرو نعيشو فيها حنا نيت. ناعس السبع، مرح السبع. يلا خمسة. نقسيو، خاصك تبقى تقسي دابا هاد العيشة، هادي هي وجبة العيش. نمشيو لديك الدار اللي اصلا حطينا فيها respawn point، مربنا وعاسه، مربنا وعاسه يكون فيها حد. ما بغيتش نوض انا شي نخليهم كاملين براحتهم التامه. عقلوا على هاد المدينه، عقلوا على هاد المدينه، كي باقي بتولي باقي تشوفوا فيها الاخر. كلشي مسكون يا صاحبي. هادي دزنا من هنا واقيلا، ياك؟ شو الدراري السما، شو الدرا، ويلي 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 ويلي، والله يا خويا الا نموت عادي بالله. انا فاش كنت نلعب انا هذيك، شو الارض، شو الارض، شو الارض كي كتبان، شو الضيله، شو فاش كنت نلعب انا ماينكرافت في اياماتها. اما هادشي هذا انت تشوفو، اقسم بالله هادشي هذا ما كاينش، كاينش هادشي هذا. no ايمان، sweet dreams، sweet dreams ليكم كاملين. حنا دابا كنصور بالليل طبعا. صباح الخير. هذا ما عادش يقيسنا، صافي نمشيو دابا نجيبو ال coal، ياك؟ هذا هو التحدي اللي قلنا، نمشيو نجيبو ال coal. لا لا لا، واه نفس الوحله، نفس الوحله ديال الكلاب. نفس الوحله، اقسم بالله. عندي قنطار. يعني كتخيل راسي انا هذا تفرقين هي بصح جديد. هذا هنا نديرو به الصراحة حاليا هو موجود اصلا، هو داير. يلا هذا نطيح من الاول هنا. هذه باقا بتولي احسن قرية في تاريخ ماينكرافت. اي بلاتي التفاعل على هذا الفيديو هذا طبعا، ونتفاعلوا معنا ولا يمات وتشوفوا الاخر حبيبنا. غادي تشوفوا الاواخر. لا ال coal اصاحبي، هادشي بلي غادي نغامر على ما شي دخله، غندخل صافي، ندخل لشي كهف وصافي. الجوع ولا شنو؟ كاين شي الجوع هنا. لا لا لا، هو ال coal غير في الارض، هو ال coal. وانا راه صاحبي تنطيح، هو ال coal. بسم الله بسم الله بسم الله، مالك يا وكيل عربية جمع. دابا الشباب اش غنديروا هاد الحلقة هادي باش ما نطولوش الحلقة. الحلقة الاولانية بينا حنايا نشوفوا نعلمكم العالم، فهمتيني، نوريكم العالم زعما كيفاش كذا، البلاصة فين غنسكنوا، شنو هو الكوان. هادشي هذا ما كنتش داير، والله ما كنت داير زعما ولا شي لعيبة. طحت بان لي راسي حدايا قرية، ماشي كاع تحركت ولا شي حاجة، مع دورت راسي كنلقى قرية صافي شعلت قلت نصور فيديو لعيبات. كنا اصلا غنمشيو، donc دابا كنا غنمشيو نقلبوا على قرية. donc دابا بحال قلتي تختصروا علينا اللعيبات، تختصروا علينا واحد جوج حلقات. دابا اللي غادي ندير هو غادي نحاول كما قلت لكم نفارمي بهادوك. غادي نمشيو في هاد الحلقة هادي، غنزيد نوريكم الكوان، نستقروا في شي دار اللي هي ديك الدار نيت اللي كنا فيها، نقادو العيبات، نحاولوا نقادو داكشي من ال iron الا لقينا كيفاش نقادو شي دير، ندخلوا لشي، ما ندخلوش للكهف دابا، ما ندخلوش للكهف. المهم غير استطلاع، شي الحلقة هادي استطلاعيه باش تعرفوا هادي كي دايرة. عندنا هنا تقريبا شحال بانوا لنا دابا؟ أربعة ديال les villageois غنشدهم وغادي نحبس كل واحد فيهم في شي دار، وغنحاول نقربهم لبعضياتهم، غنحيد الاسرة وغادي ندير اسره في شي coin باش يمشيو يعسوا في داك ال coin، باش انا نقدر نسد عليهم شي بلاصة. اولا تكون محمية باش ما يقيسهم حد، ثانيا باش نقدر انا نزوجهم ونكاطرهم ونبدا نخدم بهم، فهمتي كيفاش؟ المهم هذا ماشي هو المهم دابا. هاد الخبزة هادي نضربوها، راه وقيت الغدا هادي، ما خاصكمش الدراري، وقيت الغدا، وقيت الغدا خاصكم تصاحبي تبقاو تسكيبيو بحال هادشي. تقدر وقيت الغدا ديك الدار. اذا هذا هو المنزل ديالنا كما ترون يا شباب، معكم ياس بلي. المهم غادي نقادو دابا pickaxe، هو اهم حاجة بالنسبة لينا الا بغينا نهبطو لشي كيف. وغنقاد سيف، نقادو سيف، نقادو سيف باش. حنت اولا ما عندناش ال iron باش نقاد شي حاجة اخرى. اش ندير دابا؟ واخويا ما قلنا اجي باش نقادوه، باش غندخلو شي cave ان شاء الله في الحلقة الجاية ولا الحلقة اللي من وراها غندخلو شي cave، فهمتوا كيفاش؟ donc دابا الى حد الان حنا غاديين مزيان، دخلنا لقينا بلاصة مزيانه، بريطما، المهم داكشي محمي كما هو كما يجب ان يكون. خفت دابا، اشنو اللي خفت؟ غير نسالي الحلقة نخرج نمشي زعما هكا صافي دربي، ندخل زعما المرة اخرى ونلقى هادوك ماتوا. هاي هي الحاجة اللي خايف منها، اقسم بالله. الا ماتوا هاد les villageois خصنا عاوتاني نقلبوا على شي villageois اخرين وتما الكحله. والله هادشي اللي كاين. هذا داير بحال اغلب الدراري الشباب المغاربه، والله الا اغلب الشباب المغاربة دايرين بحال هذا، اقسم لكم يمينا بحال كاع الدراري المغاربة تقريبا دايرين بحال هاد خونا هذا، ما تيدير حتى حاجة في حياته، ما تيدير حتى حاجة في حياته. ها هو تابعناه اش يتفرج، ما كيخدم ما كيزرع ما كياكل ما كيشرب، وحتى الدورة ما تيعرفش يدور مزيان. اش هادشي تيعرف غير ضربات الحطات خضرة مخزعه بريحه العرق وتيبقى تيطور. ندخل في امك بدنا خسي الشبيبة ناشطة الشبيبه. المهم تيبان ليا ما كاينش لاش نزيدو نطولوا في هذه الحلقه، والله ما كاينش 8 دقائق فيها 10 دقائق بركه، ما كاينش لاش. هانتوما باش ندير لكم اخر استطلاع، عندنا هنايا غابه ديال هاد الشجر الوردي اللي هو شجرة اللوز اللي تيكون في ما عرفتش واش شجرة اللوز كاينش. المهم هو داك هاد الشجر هذا كيكون في اليابان. ما عليناش، ورانا ثلج، حنا اصلا في جبل اللي تحته كاين كهف عميق. نمشيو نشوفو هاد الكهف العميق هذا، ها هو الكهف، ها هو، وتما كله كهف. زيد عليها كاينين في قرية، كاينين donc كاينين قرويين، donc نقدروا نفارميو القرويين ونقدروا نكبروها حنايا. I guess que غادي فين كاين هنايا باش نديرو ديك اللعيبة المهيبه تاع قبيلة. هنا هاد ال secteur هذا، هاد البلاصة كتشجر كامل، غادي بحال قلتي نحيدو، وتما فين غادي نردو plat، وغادي ندير تما بزاف تاع البنايات، وغندير واحد البناية كبيرة فين غنقدر نحصر هادو اللي عندي دابا باش نكاطرهم. وهاد البلاصة هادي كاملة ها هي حتى هي غادي تولي بنايات ولعيبات، donc نقادو بحال واحد المدينة متطورة، حيت حنا اللي مستافدين في الاخر، باش ما كثروا هذوك القراوين، باش ما انا مستافد من موارد، باش غادي نزيدو نديفلوبا وندخلو شي كهف يكون هربان يجيبوا منه موارد و diamond ولعيبات هربانين اللي غادي يعاونونا باننا نتطوروا حتى ال max. وفي الاخر غادي ندخلو ان شاء الله البلاصة ديال نقادو ال Nether بعدا باش نمشيو لل Nether حتى هو نجيبو منه ال blaze ونجيبو منه شحال من حاجة، ومن بعد غادي نمشيو الاهم. المهم الخلاصة باش نمشيو نقتلو تيني. المهم الخلاصة هي خاصنا دابا نقادو واحد المدينة اللي كبيرة، نوسعو واحد المدينة اللي كبيرة فيها قراوين بزاف، فيها بزاف البلايص، غنديرو فيها شي جامع، غنعيشو هاد الهبلة هادي وصافي. هادشي اللي كاين. ما تنساش معاك ديك like، ديك subscribe، تهلا. اذا الى هنا تنتهي الحلقة الدراري، ما تنساش معاك ديك like، ديك subscribe، وكتب لي واش نكملوا في ال série، واش باقي بيتو حلقات ولا صافي نحبسو هنايا. المهم كلشي على ال reach، فهمتيني؟ معاك ديك like، ماشي هو like اصاحبي، تفرج ما ديرش like وحنا يلاه بادين غادي نخرج في امك. المهم تهلاو ليا حتى الحلقة الجاية ان شاء الله ولا حتى الفيديو الجاي. تشاو.